اعتبروا أن من هذا الخط كان خارج المسجد إلى حجراته زوجات رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم أجمعين. فالمحراب ماذا حصل؟ التوسعات كانت كلها من هنا، ما يستطيعون ايش يوسعون هناك، ووسعوا هنا، صار المحراب في زاوية المسجد. المحراب دائما لازم يتوسط المسجد، صار المحراب في ايش؟ في آخر المسجد في الزاوية، فكانوا مجبورين نوعا ما على توسعة المسجد من هذه الجهة، فدخلت داخل الحجرات دخلت داخل المسجد النبوي الشريف كما تلاحظون في هذا التصور. ولا يخفى عليكم أن الحجرة لم تبنى على يعني على الجدار الرباعي، هو جدار خماسي كما تفضل الأخ، جدار خماسي كما تلاحظون من جهة المصلين مثلث من جهة المصلين حتى لا يعني تستقبل القبلة. بني هكذا في إمارة عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه، وفي عهد الوليد بن عبد الملك سنة 88 من الهجرة النبوية. وطبعا لأول مرة المآذن بنيت لمسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذه حصوة لأول مرة. حصوة كانت موجودة لكن حصوة طبعا جديدة تعتبر لمسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، والحصوات هي الآن موجودة. عندنا حصوتين في المسجد النبوي الشريف، وهي المكان المفتوح الآن في مظلات. طبعا كان تسمى الحصوة لأن كان في حصى صغير فسميت بالحصوات. أيضا كما تلاحظون في خلفكم هناك تصور المسجد النبوي في العهد النبوي، أيضا إذا عهد الخلفاء الراشدين، ثم بعده هذا المسجد النبوي في العهد النبوي وحده الشد، ولم يصب طبعا أي أذى لحجرة رسول الله، وهذا من حفظ الله عز وجل لرسول الله صلى الله عليه وسلم حيا وميتا. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا القرب من رسول الله صلى الله عليه وسلم كما رزقنا القرب منه في الدنيا، وهذا بداية خير. أهل المدينة يقولون نحن جيران النبي صلى الله عليه وسلم، لماذا؟ يتفاءلون بذلك تيمنا وتفاؤلا أن يكون حجر حتى يبقوا ويسلمون أيضا. أسأل الله عز وجل أن يديم هذه الجيرة ونكون أيضا ممن جاور في الجنة، هذا بداية خير، لذلك نتفائل يا جماعة الخير. أسأل الله عز وجل أن يرزقني وإياكم السكنى في المدينة والعيش فيها والموت فيها. آمين آمين. طبعا يا جماعة أنا آسف جدا ترى على الكلام السريع وكذا، وأتأسف أيضا من الشيخ، الله يجزاكم الخير، سامحونا أيضا وجزاكم الله خير، ونحن آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. أبغى مسجد الدرار فين؟ في أي مكان كان مسجد؟ وقيل أنه بين مسجد ومسجد قباء، ذلك نعم مسجد هدي لا يعرف له. جزاك الله خير. نعم. طيب أيها الكرام، نحن الآن ننطلق إلى الباصات لأننا نريد أن نكمل بعض المعارف الركنية. التوسعة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم كان الجهة الشرقية الغربية آسف والجهة الشمالية في عهد النبي صلى الله عليه وسلم الشرقية الغربية آسف. أيضا في عهد عثمان توسعة أخيرة من الجهة اليمنية وأيضا من الجهة الغربية. فماذا حصل؟ صار المحراب في زاوية المسجد. ففي عهد الأموي توسعة ضخمة دخلت وتوسط المحراب إلى آخر. وهذا المحراب طبعا هو محراب عثمان بن عفان، لا يخفى عليه.